ليه يا صديقي لازم تتعلم انجليزي في فترة الجامعة او كمان قبل ما تبدأ فترة الجامعة؟ انا مش هقول لك تابع الحلقة للنهاية عشان تعرف وكل الكلام ده، انا هقول لك الاجابة حالا عادي. عشان يا صديقي دلوقتي اغلب الجامعات واغلب الكليات مناهجها باللغة الانجليزية اصلا، ولو ما عندكش المناهج بتاعتك باللغة الانجليزية هتلاقي على الاقل شوية مصطلحات كده هيقابلوك باللغة الانجليزية. ولو المنهج بتاعك بمعجزة ولا المناهج بتاعته انجليزي ولا في مصطلحات انجليزي، هتلاقي برضو الدكتور اللي داخل لك بيقول لك برضو كلام بالانجليزي وهو بيشرح لك. ده غير ان انت ان شاء الله لو نجت وهربت من كل الكلام ده وما جالكش ولا حرف انجليزي طول فترة الجامعة، هتيجي تتخرج هتلاقي ان انت برضو محتاج لغة انجليزية عشان تقوي السي في بتاعك وتقدر تشتغل وتقدر تدخل سوق العمل. فمن الاخر يا صديقي، انت دلوقتي لو مش مدرك ان اللغه الانجليزيه لغه مهمه ولازم تتعلمها، اعرف ان انت في مشكله على طول. ايه ده يا طارق؟ يعني انت دلوقتي في اول كام ثانيه من الحلقه جيت قلت لي انا ليه لازم اتعلم لغه انجليزيه؟ امال باقي الحلقه هعمل فيها ايه بقى يا طارق؟ انا جاي دلوقتي اقول لك يا صديقي المشكله اللي هتقابلك، بس انا كطارق كالعاده يعني مش هسيبك محتاس كده في المشكله، لازم اقول لك ايه الحلول بتاعتها. وانت صديقي حبيبي وانا ما اقدرش اسيبك كده محتاس. فسواء بقى المناهج بتاعتك انجليزي، سواء هيجي لك مصطلحات انجليزي، او الدكتور هيرخم ويديك انجليزي، او سوق العمل، انا جاي النهارده اقول لك الحل. انا جاي اقول لك ازاي تتاقلم مع اللغه الانجليزيه في الفتره بتاعت الكليه بتاعتك، وكمان جاي اقول لك على مصادر تقدر منها تتعلم اللغه الانجليزيه بتاعتك وتكون بشكل مجاني ما تدفعش فيه اي فلوس. فمن الاخر يا صديقي، لو عايز تعرف كل ده يبقى دلوقتي تنزل تعمل لي لايك وتعمل لي سبسكرايب وتتابع الحلقه دي للنهايه. انا طارق صادق وانت منورني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بكم فيديو جديد. معاكم طارق صادق. بفكركم ان احنا في القناة بنقدم لك محتوى مفيد بشكل بسيط وخالي من كل الكلاكيع، فما تبخلش على ابو اللايك الحلو بتاعك وكمان السبسكرايب. من اكتر الحاجات يا صديقي اللي بتخوفكم كطلاب جدد على الجامعات وتبعت لي عنها اسئله كتير جدا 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 هي اللغه الانجليزيه. يا طارق هل انا محتاج انجليزي قبل الجامعه ولا لا؟ يا طارق في كورس مصطلحات طبيه وانا داخل كليه طب ولا كليه طبيه ومش عارف انجليزي، اعمل ايه ولا اخد الكورس ده ولا لا؟ يا طارق انا داخل كليه كذا، هو انا لو ما بعرفش اتكلم انجليزي فيها عندي مشكله؟ جاي اقول لك يا صديقي باختصار ان كل مخاوفك بخصوص اللغه الانجليزيه في فتره الجامعه انا جاي احلها لك النهارده في 4 نقاط مهمين جدا. لو عرفت ال4 نقاط دول يا صديقي هتلاقي ان الخوف اللي في دماغك ده راح واتبخر، وهتعرف ان المرحله الجايه مش بالرعب اللي انت متخيله. يعني انت دلوقتي بتتكلم مع واحد، انا خريج الحمد لله، خريج بقت حلوه كده بقول خريج مش بقول طالب، خريج كليه الاداب قسم اللغه الانجليزيه. فانا صباح الفل كده المنهج بتاعي كله كان انجليزي، وبقول لك ان انا داخل تعليم حكومي زيك، ما كنتش داخل يعني خلاص اللغه الانجليزيه مقطعه بعضها. ومعايا اصحابي كنت بشوف ان مستواهم اقل مني بكتير جدا جدا جدا، ومع ذلك دخلنا واتعلمنا ونجحنا ومتخرج بتقدير يا صديقي. فانت ممكن اصلا تبقى بتسمعني دلوقتي وحظك احسن من حظي لان الكليه بتاعتك ما بتعتمدش على الانجليزي قوي، لكن انا كنت اصعب مستوى في الناس اللي بتخاف من اللغه الانجليزيه. فعشان كده بقول لك حلول النهارده لو مشيت وراها تتاكد ان اللي جاي كله سهل. انا حاسس ان انا رغيت كتير، ما تيجي ندخل على اول حاجه معانا. اول حاجه معانا يا صديقي هي التعود. انت بعد فتره صديقي من الدراسه جوه الكليه هتبدا تتعود على حاجات كتير جدا، من ضمنها يا صديقي اللغه الانجليزيه، لانك ما تنساش ان انت بتبقى لسه داخل طالب جديد وفريش. فالدكتور اللي بيدخلك ده برضو عارف ان انت طالب جديد وفريش، انت ما انتش التنين المجنح، عارف ان الطالب ده امكانياته ضعيفه والانجليزي بتاعه مش اقوى حاجه، ده لسه كان جاي من امتحان بالاختيار يعني، فبيحاول يكلمك بلغه انجليزيه بسيطه وبيستخدم معاك مصطلحات سهله وبسيطه. فانت مع الوقت يا صديقي بتبدا تتعود وتالف المصطلحات السهله دي. يعني على سبيل المثال انا لما دخلت الكليه بتاعتي كنت بلاقي دايما الدكتور يقول اكتبوا بقى ورايا هتعملوا ايه في الاساينمنت الجاي، فاللي هو ايه ده، ايه الاساينمنت ده يا ولادي؟ يطلع ايه الاساينمنت ده وانا مش عارف يعني ايه اساينمنت. فبلاقي ان الدكتور بيطلب مني شويه مهام اروح اعملها في البيت، فاجي اعمل اسلمها له تاني يوم، يجي تاني يوم يقول لي الاساينمنت بكره كذا كذا كذا، فاروح البيت واعمل له الاساينمنت اللي هو طلبه ده اللي هو الحاجه اللي طلبها واروح تاني يوم. فمع التعود يا صديقي وهو كل ما يقول لي اساينمنت اعرف ان انا هروح اعمل حاجه في البيت. فمن الاخر يعني عرفت ان الاساينمنت ده بالبلدي هو الواجب المطلوب منك هو كذا، بس هو بدل ما بيقول لك الواجب عشان احنا ناس كبيره بيقول لك اساينمنت. فانت مع الوقت يا صديقي زي ما بقول لك كده هتبدا هتتعود ان في كلمات معينه لما هو بيقولها احنا بنروح نعمل كذا يبقى الكلمه دي معناها كذا. هتلاقي في حاجات بتتكرر كتير فهتبدا تالفها وتبدا تتعود عليها. فلو انت داخل خايف وكاشش يا صديقي، لا بقول لك ركز كده انت بس اول يومين 3 هتلاقي بعد اسبوع اسبوعين في كلمات كتير اتكررت معاك اتعودت عليها خلاص عرفتها. وبمناسبه التكرار ما تيجي ندخل على الملحوظه رقم 2. رقم 2 معانا صديقي هو اللي انا بقول لك عليه، التكرار. لو انت دلوقتي يا صديقي بتقرا صفحه في المنهج بتاعك والصفحه دي قابلك فيها كام كلمه انجليزي كده انت مش عارف معناهم، هتفضل كل شويه تبطل مذاكره وتفتح برنامج الترجمه وتكتب الكلمه الانجليزيه عشان تعرف معناها؟ لا يا صديقي، هتضيع وقت كبير جدا والمعلومه مش هتثبت كمان. امال اعمل ايه يا طارق؟ دلوقتي يا صديقي انا بقرا الصفحه دي اللي فيها 5 6 كلمات انجليزيه انا مش عارف معناهم، كل ما هاجي عند كلمه منهم هشد تحتها خط لغايه ما خلاص حددت
الكلمات اللي انا مش عارف معناها خالص. هتقرا الصفحه دي، حاول بس معلش في البدايه تتعب شويه، اقراها مره واثنين وثلاثه، وحاول تستشف كده وبذكائك تقول الكلمه دي مكانها هنا وفي السياق ده ممكن يكون معناها كذا، لان لو قلت المعنى ده هيديني المعنى المطلوب. فانت حاول تبدا تشوف كده من السياق ممكن يبقى الكلمه دي معناها ايه، وتكتب فوق كل كلمه المعنى اللي انت متوقعه ليها. بعد ما تخلص خالص يا صديقي، ساعتها بقى هقول لك ترجم الكلمات دي كلها مره واحده، مش كل شويه تروح توقف وتترجم وترجع، توقف وتترجم وترجع. لما هتعرف الترجمه بتاعت كل واحده هتلاقي حاجه من اتنين، لا اما الف مبروك انت ترجمت الكلمه صح من السياق بتاعها وتوقعتها صح، فساعتها المعلومه هتثبت في دماغك، لانك هتفرح انا توقعتها وما كنتش اعرفها وجيت اترجمها على الترجمه طلع ان برنامج الترجمه نفس الترجمه اللي انا اديتها في دماغي، يبقى انا كده شاطر. فمن فرحتك بالحركه دي واستنتاجك الصح وانك تعبت فيه، المعلومه هتثبت في دماغك. او الحاله الثانيه ان توقعك هيطلع غلط، فكل ما هتشوف الكلمه دي هتفتكر ان انت غلطت فيها في يوم من الايام وكنت فاكرها كلمه كذا وطلعت كلمه كذا الثانيه. فبرضه يا صديقي الغلط هيعلم في دماغك وهيخليك تفضل فاكرها. لكن يا صديقي لو بكل بساطه كلمه وقفت معاك فرحت ترجمتها ورجعت، ما عملتش فيها مجهود، مش هتثبت. لكن لما تفتكر انك قرأت الصفحه دي مره واثنين وثلاثه وحاولت تطلع المعنى وطلع هو نفس المعنى او طلع معنى تاني، ده مجهود بيخلي المعلومه تثبت في دماغك. فتكرار المحاوله وتكرار القراءه مره واثنين وثلاثه بيأكد على المعلومه وبيثبتها، وان انت تبذل فيها مجهود ده بيخلي العقل بتاعك ما ينساهاش خالص. وده بيفكرني دايما يا صديقي بالطفل الصغير. هو الطفل الصغير ده كان مولود عارف مين ماما ومين بابا؟ ما كانش يعرف، بس لما شاف ان في فرد معين كل شويه نقول عليه بابا بابا بابا، بيعرف ان كلمه بابا معناها الشخص ده، والشخص ده هو والدي، يبقى بابا هو والدي هو الشخص ده. فيبدا ساعتها الطفل بيتعلم ويبدا يتعلم الكلام بقى، يبدا يقول بابا وماما ويصدعنا طول الليل وما ينامش. ما علينا من المشكلات دي، تعال ندخل للنقطه رقم 3 معانا. النقطه رقم 3 يا صديقي هي حركه ذكيه شويه، وانا بسميها ركز على الثوابت. يعني ايه يا طارق بقى ركز على الثوابت؟ يعني هتلاقي يا صديقي ان الدكتور اللي بيدخل لك ده في كلام ثابت معاه في اللغه الانجليزيه، هو اكيد ما بيدخلش يستخدم القاموس كله، في كده 5 6 كلمات بيكررهم كتير. في كلمه بيقولها لما يحب يتاكد ان انتوا فاهمين، وفي كلمه بيقولها لما يحب يقول ان انتوا شاطرين وحليتوا كويس، وفي كلمه بيقولها لما يحب يهزقكم. ففي كده شويه كلمات هتلاقي الدكتور بتاعك هم ثابتين معاه وبيكررهم دايما في كلامه. دون الكلمات دي معاك واعرف معناها اول باول. نفس الكلام في المناهج بتاعتك، هتلاقي ان انت عندك مصطلحات في المناهج بتتكرر كتير قوي، طلع برضو الكلمات دي واعرف معناها. هتلاقي يا صديقي ان انت حصلت على حاصله من الكلمات مهمه جدا، لان 60% ولا 70% من المحاضره بيبقوا مكونين من الكلمات دي، لا اما الكلمات الكتيره اللي بتتكرر كتير قوي في المنهج بتاعك، لا اما الكلمات الكتيره قوي اللي الدكتور بيقعد يكررها كل شويه في كلامه. فانت هتلاقيك كده فهمت اغلب كلام الدكتور واغلب كلام المنهج، لان خلاص انت بتشوف الكلام ده بيتكرر كتير قوي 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 فهتفهمه. يبقى ناقصك كده تعرف الكلمات اللي ما بتتكررش غير كل فين وفين، فيبقى الموضوع بالنسبه لك اسهل بكتير يا صديقي. رقم 4 صديقي هي المصطلحات العلميه. في شويه كلمات كده يا صديقي هتقابلك في المنهج بتاعك انت مش محتاج اصلا تترجمها، زي مثلا في الكليات الطبيه هتلاقي ان في شويه امراض ولا شويه حاجات معينه بتاخد اسمائها زي ما هي ومش بتطلب منك اصلا انك تترجمها، انت بتحفظها باسمها كده. ده زي ايه يا صديقي؟ زي مثلا ان حد يجي يقول لك انا بفتح فيسبوك، هو لازم يجي يقول لك انا فتحت وجه الكتاب؟ مفيش حد بيقول وجه الكتاب والهبل ده يا صديقي، كلنا بنقول فيسبوك، ما حدش فينا فكر في يوم ان هو يقولها بالشكل المترجم او ان هو يترجمها ويقولها لك بالعربي، احنا بنقول فيسبوك زي ما هو. فانت هتلاقي برضو ان انت عندك في المنهج شويه كلمات كده انجليزيه، احفظها زي ما هي وما تشغلش بالك بالترجمه بتاعتها، قولها زي ما هي والدنيا هتقول لك برافو شاطر، هي بتتقال كده. وبس كده يا صديقي اكون خلصت معاك الاربع ملحوظات المهمين اللي انت لو عملت بيهم والله هتلاقي ان الانجليزي بتاعك في الجامعه سهل جدا ومش بالخوف والرعب اللي انت متخيله. بس انا عندي نصيحه ليك قد كده يا صديقي بخصوص الانجليزي يعني عامه، والله يا صديقي مفيش حاجه اسمها شهاده معتمده في اللغه الانجليزيه، واي حد يجي يقول لك تعالى هديك كورس معتمد وبشهاده معتمده اعرف ان هو نصاب وكذاب او عايز يعمل من وراك سبوبه حتى لو المحتوى بتاعه كويس. لان يا صديقي مفيش حاجه في اللغه اسمها شهاده معتمده. يعني مين الراجل الكباره المسؤول عن اللغه الانجليزيه اللي هو بابا اللغه الانجليزيه اللي بيعتمد لك اللغه، اللي هو خلاص متاكد 100% ان انت حد جامد؟ يعني ممكن دلوقتي طارق يروح يعمل كورس ويعمل اختبار ويطلع مثلا مستواه في اللغه الانجليزيه C1 دي حاجه كبيره يعني، وبطلت امارس اللغه مثلا سنه ولا سنتين وانا معايا شهاده معتمده زي ما هم بيقولوا في اللغه اللي انا C1، فاللغه بدات انساها وبدات ما استخدمهاش فبدات تروح عليا، فجم يختبروني بعد كده لقوا مستوايا B1، ده يعني حاجه قليله شويه. فدلوقتي انا معايا شهاده معتمده مكتوب فيها انها C1 وانا مستواي في ارض الواقع B1، هل ينفع اخد بالشهاده دي؟
لا يا صديقي، لازم مهما كانت الشهاده بتاعتك بتقول لك انت مستواك ايه، لازم اعمل لك حاجه اسمها بليسمنت تيست او اختبار تحديد مستوى، عشان اعرف انت مستواك بجد في اللغه الانجليزيه عامل ازاي. مش اي حد بقى يجي يقول لك شهاده معتمده وكده، كله كلام يا صديقي ونصب. من الاخر اللغه الانجليزيه ليها اختبارين، اختبار ايلتس واختبار توفل، اللي هم دول بس الاختبارات اللي بنحتاجهم لو انت مسافر او هتعمل هجره او ايا يكن. لكن الحوار بقى شهاده معتمده ومش معتمده وختم وزاره الخارجيه وكل النصب ده، والله كل ده نصب وضحك على الدنيا يا صديقي، فما تخليش حد يستغلك. دي نصيحه لوجه الله من اخ كبير ليكم عدى بكل الحاجات دي، وانا خريج اداب انجليزي يعني مش بتاع بطاطا، فمعلش يعني لو انا اللي ما افتتلكش في الموضوع ده، مين اللي هيفتي لك؟ ما انت لازم تاخد مني الموضوع وانت واثق، ده مجالي يعني صباح الفل. انت بتشكك في كلام مين؟ عشان بجد بستفز من الناس اللي بتدخل في التعليقات تقول لي مفيش الكلام ده. روح اسال اي حد بتاع انجليزي فاهم يقول لك ان الكلام ده صح. انت بقى مش مصدق الكلام ورحت لفلان الفلاني اللي تحت بير السلم اللي هيديك شهاده معتمده عشان يضحك عليك، انت براحتك يا صديقي، انا نصحت والله قد بلغت، اللهم فاشهد. في النهايه يا صديقي عايز اقول لك ان انت بقى لو عايز تتعلم انجليزي وانت بقى محي انجليزي ومش عايز تدفع فلوس، عندك مصادر كتير مجانيه يا صديقي. اليوتيوب بحر واسع وكنز كبير يا صديقي ممكن تتعلم منه، وعندك مستر ابراهيم عادل صاحب قناه ذا امريكان انجلش ممكن تتعلم منه اللغه الانجليزيه، او ممكن تتعلم عن طريق التطبيق التاني بتاعه اللي هو تطبيق طريق، او عندك تطبيقات كتير جدا يا صديقي زي دولينجو مثلا، تطبيق تفاعلي وحلو كده هياخدك من الصفر لغايه ما يبقى مستواك كويس في اللغه الانجليزيه. وعندك تطبيقات كتير جدا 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 يا صديقي لو عايزين انزلوا تحت في التعليقات اكتبوا لي انتوا عايزين حلقه كامله عن اللغه الانجليزيه او تطبيقات اللغه الانجليزيه او المشاكل اللي بتقابلك، وانا هشوف اكتر حاجه انتوا عايزينها ايه وعناية الاثنين ليك يا صديقي. المهم انت كمان يا صديقي ما تبقاش نسيت تنزل تعمل لي لايك حلو زيك وتعمل لي سبسكرايب وتكتب لي تعليق حلو من التعليقات اللي انا بحب دايما اقراها لكم، او لو عندك اي سؤال اي استفسار اي طلب برضه اكتبوا لي في التعليقات. وطبعا يا صديقي لو عايز تدعمنا تقدر تدعمنا عن طريق رقم فودافون كاش الموجود تحت في وصف الفيديو، او تقدر تدعمنا بكلمه طيبه تكتبها لنا في التعليقات. اتمنى يا صديقي تكون الحلقه لطيفه وخفيفه وتكونوا اتبسطتم وفهمتم معايا انا كنت عايز اكلمكم عن ايه النهارده، واتمنى اللغه الانجليزيه تبقى لغه سهله كده وما تبقاش مشكله ليكم في فتره الجامعه وتعدوا عليها بخير ان شاء الله. يلا بقى اسيبكم تشوفوا اللي وراكم، كان معاكم طارق صادق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.